ما شاء الله تبارك الرحمن. اليوم 14 رمضان 1442 الموافق 26 ابريل 2021. امطار ال عمرو شمال النماص، ما شاء الله تبارك الرحمن، مطرنا بفضل الله ورحمته. رمضان 1442. يمشي على كبره، ما شاء الله تبارك الله. اللهم صيب النافع، حبكم بارك الله. ما شاء الله تبارك الله، شمال منطقة الباحة، ما شاء الله تبارك الله.
السيول وتسجيلها اليوم الاثنين 14 رمضان. شعيب على يا شيء. وادي ترج، هذا أحد السيول الأمطار اليوم. اللهم لك الحمد. يوم السبت 12/9/442